ما عندناش فلوس كانت كيتعشى وبغيت على العرب اش بغا عندو باقي سري صغير وفهم عليه وبدلوا ليا الشمس وغدروا وضاربينو في راسو انا يسينا انا تحلبوني وفي الاخر دايرين لي هاد الحاله وفهم عليهم لا يحيلو في الخلا وفهم عليهم هادشي اللي كاين الله يطلع عليهم ما تسمحوش ليهم طافي تليفون جافري لي تليفون جافري لي سلم العنقو جافرينو كلو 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 ما عرفتش عرفتي كان باغي يشري هو موتور وباغي يشري الموتور وما عرفناش عرفتي كيداير ما فهمتش كنطلبوه تشدو هادو اللي تعداو عليه ياخدو حقهم ياخدو لينا حقنا انا الدري راه كيرمونا راه مسمسونا كون تعداو شوف عليها شوف نود العساز ديما كيحط عاد الموتور اللي شرا كيحطو عاد قبل 15 يوم قبل ما يمشي باش يشري الموتور قال لي راه غنجيب الموتور ماشي يوجد لي بلاصه قال لي وجد لي بلاصه فانا نحط الموتور قلت لي صافي جا عندي شبكه وراه ديك 15 يوم ما ضاربهاش وقال لي هو سيمان هو كيجي عندي من قبل كيقول لي غنجيب الموتور شوف لي بلاصه ياك صافي مورا ديك 15 يوم مشى عند خالو تما باش غايجيب الموتور غايجي غادي يحطه عندي سامل تما مشى قالوا لنا ايوب غيمشي نهار معول تما صدق قاعد خالو ما عرفت شحال تما وما يضربوا لي الحساب حيدوا لي 10 المليون مذبوح مضروب بقى 4 ايام في غيبوبه كيقول لك السبيطار ما عرفوش حيدوا لي التليفون حيدوا لي لاكارت سيزاو كامل صافي جاو داروا لي البصمات السبيطار عرفوا جاو الجندارم البارح ما الدري والدربنا صديق ديالنا فهمتي كبرنا معاه وكل شيء عنده 21 كيقرا في لافا وكان عنده فلوس كان زعما 10 المليون مشى لبرشيد باش ياخذ موطور واصلا عنده خالو تما كان جالس عنده وواحد تما في برشيد معروف تما كاين مطار خاص من كازا جلس عنده في برشيد بقى جلس شي 15 يوم وعند خالو في برشيد على ما يلقى الموطور اللي بغاو داكشي ملي لقى الموطور هاز مع 10 المليون دار مع دوك خاتي غيشري من عندهم موطور مشى لعندهم البلاصه اللي داروا معاه بحال قلت شي داروا معاه واحد البلاصه بحال الخلا فهمتش داروا معاه تما وصل عندهم شدو خداو ليه فلوس وذبحوه لا فين شاري موطور ولكن فين شاريها من كازا انا واقع عليا كان عنده واحد الموطور اس ا شاريها من كازا كان عنده شي طوموبيل شاريها من كازا هو هذا الموطور اللي بغى يشري تي ماكس 530 شفناه قلت لك شي قولي شي شهر كان في الدار هو جلس عند خالو شي 15 يوم لا الدري كان ترون كيلو كان ما عندوش حتى شي واحد زعما مخاصم معاه انايا ولا الدري درويش صوته ما كيتسمعش كاع